خير حبايبي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله الحبايب الكل بخير. حبايبي، اليوم الفيديو تواتي بناء على طلب إحدى الخوات، وانطلب من عندي الصراحة من أكثر من أخت، وكنت جواب التعليق تبعتهم أقولهم تابعوا الفيديوهات اللي على قناتي. اليوم الفيديو حبايبي رائع رائع جدا جدا للخوات اللي حابين بيطولوا أظافرهم، وبنفس الوقت مو بس تطويل الأظافر، بنفس الوقت تنظيف للأظافر، وما بيخلي بكتيريا بالأظافر، ويزيل جميع الأوساخ ويقويها ويعطيها لمعة. يعني اللي ما بتحب تطول أظافر بيعطيها لمعة، بيبعد الصفار من الإيد، وكمان عناية وتغذية للأظافر. اليوم حبايبي راح تكون كيف العناية بالأظافر. أول إشي لازم نبدي نعمله، أول إشي حبايبي لازم نعمله إزالة هذه اللي هون اللي يجي مثلا، هذا هون يجي لحم، هذا لحم ميت لازم نزيله. طبعا بينزال في إلى مقص خاص ونزيله. طيب، اثنين حبايبي لازم دايما نبرد أظافرنا بالمستوى اللي احنا حابين نبرده. طيب، ننظف الأظافير من الخلف ومن الأمام. طيب، عادة أنا شايفين طوال بيجي هون وسخ عندي، بس أحاول أنظفهن، يعني من أخلص شغلي وأكمل باش اسمه إلهن عناية، خاصة اللي أظافرها طويلة، من تدخل الحمام، من تطبخ، هي المسؤولة عن بالطبخ وبالهذي، يعني لازم تكون كتير نظيفة أظافرها، عشان من تبدي تبلش تشتغل وتسوي بتكون كل إشي نظيف عندها. ممكن لو كانت أظافيرك كتير طويلة، بطريقة كتير سهلة لتنظيف الأظافر، فرشة الأسنان. بحكي هسه على التنظيف، وبعدين راح نبلش كيف نطول أظافيرنا. راح أعطيكم طريقة سهلة وكتير حلوة. شو راح تسوون حبايبي؟ بفرشة الأسنان وقليل من معجون الأسنان، وتبلشين تفرشين أظافيرك من الداخل ومن الخارج. طيب، هذه بالنسبة للتنظيف. كمان حبايبي، أنا سبق وطلعت لكم، وهاي الطريقة صراحة أنا من محبينها. يعني عادة كل ما أسوي طبخة فيها ثومة، أنا بتلقوني فص ثومة أبلش أسوي فيه أظافيري. الثوم حبايبي رائع رائع جدا جدا للأظافر، طريقته كثير سهلة وبسيطة. ما عليكي إلا تجيبين ثومية، طلعوا. يعني أنا مثلا سويت بامية، سويت ملوخية، سويت أي أكلة فيها ثومة، شو أبلش أجيبها للثومية هيك، بس حابة أورجيكم، وأفتحها شوية من هون، بس تطلعوا زين، وأجي هيك أسوي، أبلش أسويها هيك. هاي بالنسبة إذا ما عندي الوصفة اللي أنا سويتها. أما الطريقة اللي أنا كمان أسويها دايما وأخليها هيك بكاسة وأسيبها تظل عندي شهر، معليش، أجيب فص واحد ثومة. شو بسوي له؟ هيك أثرمه أو أطحنه، أنا عندي ماكينة هيك بتسوي له، بتطحنوه. طيب، بعد ما تطحنيه حطي عليه ملعقة أكل زيت زيتون. ما عندك زيت زيتون حطي زيت جوز الهند، زيت الطبيخ اللي نستعمله للطبيخ. بالنسبة للخوات كثير يسألوني هذا الزيت حبايبي، الزيت تبع الطبيخ تاخذين من عنده، حطي تقريبا خلينا نقول أي زيت تبع الطبيخ، حطي من عندك ملعقة أكل، وضيفي مع بضع قطرات من زيت الخروع. ليه؟ زيت الخروع رائع جدا كمان، مع فص الثوم، وسيبيها. ودايما حاولي رطبي أظافيرك كلها فيها. رائع رائع جدا حبايبي، هاي الطريقة الصراحة تقوية للأظافر. طبعا حبايبي، الأظافر شلون نقول، الأظافر الغير نظيفة ودايما ناشفة ومو شوية رطبة بتكون هي تساقط زين، واكو في نوبات يكون نقص حديد عندك مثلا. نقص الحديد هو يسبب تكسير الأظافر وبنفس الوقت تساقط الشعر. لازم تعتمدين على شرب الماء، تعتمدين على أكل الفواكه والخضار والفيتامينات، الأغذية اللي موجودة فيها كثير فيتامينات. مثلا أكلي خس، أكلي خيار، أكلي جزر، هاي الشغلات كلها كثير حلوة. طبعا قبل ما أنسى، راح نطلع فيديو رائع رائع جدا جدا على قناتي، قناة مملكة الفنون،
اليدوية. يكون هذا الفيديو حبايبي للتجاعيد من مكونين رائع جدا. تابعوا الفيديو لا تخلوه يفوتكم. المهم حبايبي راح أعطيكم 3 طرق تختارون من عندها طريقتين فقط. طريقتين هي للترطيب، اختاروا واحدة من عندها. وأما طريقة اللي راح نعملها قدامكم لا هاي ضرورية نعملها. شو راح نعمل حبايبي؟ هاي الطريقتين اللي حقول. أول طريقة زيت جوز الهند ضروري يساعد على ترطيب الأظافر وتغذيتها، ويستعمل زيت جوز الهند لتغذية الأظافر. ممكن ناخذ ملعقة أكل من زيت جوز الهند مع ملعقة من زيت مع ملعقة من الليمون. يعني نخلط ملعقة من الليمون وملعقة من زيت جوز الهند كلها مع بعض ونحطها بعلبة هيك صغيرة. وشو نعمل حبايبي؟ يوميا ندلك في أظافيرنا بالكامل. راح تشوفون ترطيب لها. طبعا الترطيب دائما يكون يا ريت وانتي نايمة إذا حبيتي، عشان ما بيروح من أظافيرك، هذا قصدي. وحتى لو انت نايمه البسي قفازات بايدك للصبح. اذا انت ما بتقدرين تسويها وانت نايمه عشان زوجك او اشي، ممكن الصبح ترطبي اظافيرك وتلبسين قفازات بايدك وتشتغلين. رائع جدا هذا الترطيب، مو بس للاظافر، حطيه حتى على ايدك كتير كويس حتى على الايد. هاي بالنسبه حبايبي للاول ترطيب. الترطيب الثاني طبعا راح نستعمل كبسولات فيتامين اي. كبسولات فيتامين اي رائعة جدا جدا حبايبي للأظافر، لأنها هي ترطب الأظافر من الداخل. طبعا هذا فيتامين اي راح ناخذ هيك بضع قطرات وممكن نحطه على الإيد بالكامل، ونجي نبلش نرطب إيدنا وظافيرنا بالكامل. هنا دخليه طبعا زين. بس ما راح تستعملون كمان الكبسول فيتامين اي الحالة، لأن كبسول فيتامين اي يغذي بشر الأظافر ويرطبها ويجعلها تنمو سريع. شو راح نستعمل وتبقي لمعة بنفس الوقت؟ راح نستعمل 3 كبسولات من فيتامين اي، 3 كبسولات من فيتامين اي مع ملعقة صغيرة من زيت جوز الهند، مع ملعقة صغيرة من زيت جوز الهند. ما عندك زيت جوز الهند راح تضيفين بديله زيت الخروع. زيت الخروع رائع جدا جدا حبايبي. راح نخلطه مع بعض، ويوميا كمان اهم شيء تدخليه هون، تقطريه هون، اهم شيء يتقطر هون، وتسوي لها هيك ولبسي قفازات بايدك وسيبيها ايدك وانت تشتغلين او انت نايمه. اما الطريقه اللي هي ضروريه جدا انك تعمليها، راح ناخذ حبايبي طبعا هذا الملح لا ما بيصير، هذا الملح ناعم، احنا نريد الملح الخشن. الملح الخشن هذا يعني ما راح يصير. واذا ما عندك لا حول ولا، بس انا بفضل الملح الخشن. كثير حلو الملح الخشن اللي ينباع بالكيلوات، كثير كويس. زين راح ناخذ ملعقه اكل وراح نضيف معاه كاسة مي سخنة، ما بعرف مبين الدخان لا يطلع منها، طيب سخنة. ونحاول نخلطها كثير كويس، نحاول نخلطها كثير كويس. طيب راح نحط الزيت المناسب فيه. الزيت اللي راح نحط ممكن تحطون زيت اللبان الذكر. زيت اللبان الذكر لتقوية الأظافر رائع جدا. ممكن بين فترة وفترة بالزيت اللبان الذكر تدهنين أظافيرك كمان كثير كويس. ممكن تحطين مع زيت الخروع، ممكن تحطين مع زيت الليمون، ممكن أي زيت حابة تحطين معاه، يعني مثلا زيت الليمون، زيت الخروع، زيت فيتامين اي، زيت الزيتون. زين واخلطيه كثير كويس. طبعا هذا المي ممكن تحتفظين في اليوم كامل، يعني تقدرين اليوم كامل، لانك حقولكم شو السبب ما حبيت تحتفظون فيه فترة طويلة. لان حبايبي من حطيتي اظافيرك هيك فيه، هو طلعوا شلون صارت الزيت بايدي. طبعا انا كلش حار نسيت وجيت دخلت ايدي، راح تخلين ايدك فيه.
فراح ينزل كل البكتيريا من ايدك وين تنزل بالمي. عشان هيك انا ما بقول تحتفظون فيه، هذا سبب اللي عدم الاحتفاظ بالمي، هذا سبب اللي عدم الاحتفاظ بالمي. طبعا هذا المي حبايبي حطي اظافيرك فيه زين، يعني الاكثر وقت ممكن انت تقدرين تحطي، ممكن تقدرين تحطي 15 دقيقه، ممكن تقدرين تحطي 10 دقائق، يعني قد ما استطاعتي حطيتي ايدك بالمي كل ما المكان افضل لك. زين هيك حبايبي راح تكون ايدك شو نقول تقوت، لان الملح يقوي الاظافر ورائع جدا. بنفس الوقت طلعوه لان انا حطيت ايدي فيها زيت فراح يرطب الهاي. حاولي كمان حتى الملح كثير كويس للايد، امسكي هيك واعملي هيك، امسكي هيك حتى بيشد الايد ورائع جدا. بعد ما خلصتي حبيبتي هذا سويه مرة واحدة باليوم. زين بعد ما خلصتي مباشرة سيبيه على ايدك، خلصتي من حطيتي ايدك هيك يعني قدر ما الامكان مو اقل من 5 دقائق. بعد ما سويتي هيك حبايبي تكبين هذا المي، زين بعديها تسيبيه على ايدك كمان هيك فد 10 دقائق 15 دقيقة. بعديها غسلي ايدك وحطي المرطب. من حطيتي المرطب لبسي الكفوف، ممكن تحطين المرطب قبل النوم، وهاي الطريقة تستعمليها دائما راح تحصلين على أظافر طويلة وكثيفة بنفس الوقت. أما هذا المي راح يرمي ويستعمل هاي الطريقة مرتين بالأسبوع. أما المرطب راح يستعمل يوميا للأظافر. هاي الطريقة رائعة جدا جدا، وإذا عندك وقت ممكن تستعمليها بالأسبوع 3 مرات، رائعة جدا لتقوية الأظافر. هذا هو اليوم الفيديو تبعتي، أتمنى أنه ينال رضا الجميع، وأتمنى من عندكم أنكم تعملوا لنا لايك وشير واشتراك، ودائما تفعلون الجرس عشان يوصلكم من عندي كل جديد. ومع السلامة.